أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا عجيب يا الله يا رؤوف يا الله يا معروف يا الله يا لطيف يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا مجيب. يا مجيب يا الله يا عظيم يا الله يا ديان يا الله يا برهان يا الله يا سبحان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعالي. يا متعالي يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا عليم يا الله يا حليم يا الله يا جميل يا الله يا مجيد يا الله يا مفتح الأبواب يا الله يا فرد. يا فرد يا الله يا بتر يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا محمود يا الله يا صادق يا الله يا غني يا الله يا شافي يا الله يا كافي يا الله يا موافي يا الله يا باقي. يا باقي يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا سلام يا الله يا جبار يا الله يا خالق. يا خالق يا الله يا مصور يا الله يا بارئ يا الله يا قيوم يا الله يا حي يا الله يا قابض يا الله يا معز يا الله يا مذل يا الله يا قوي يا الله يا شهيد يا الله يا موتي. يا موتي يا الله يا مانع يا الله يا حافظ يا الله يا دافع يا الله يا وكيل يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا مجيب الدعوات يا الله يا منزل البركات يا الله يا كافي المهمات. يا كافي المهمات يا الله يا وافي الحسنات يا الله يا رافع الدرجات يا الله يا وهاب يا الله يا تواب يا الله يا متين يا الله يا حكيم يا الله يا مقتدر يا الله يا غفور يا الله يا غفار يا الله يا بصير. يا بصير يا الله يا معيد يا الله يا خبير يا الله يا مبدي يا الله يا رفيع يا الله يا متكبر يا الله يا سميع يا الله يا أول يا الله يا عادي يا الله يا قائم يا الله يا ستار يا الله يا ساتر يا الله يا فتاح. يا فتاه يا الله يا رب السماوات والأرض يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تصلى على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله تعالى على سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم.